السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنشوف ازاي نعمل هاك للسابوي. أول حاجة لازم يكون عندنا برنامج شيت انجن، نفتحه اهو من عند فاوند. هنا ندوس، لازم نكون فاتحين سابوي اهو اهي. هنكتب الرقم هنا اللي احنا الفلوس اللي احنا جبناها اهو. طبعا الادريس كتير قوي فمش هينفع، هجرب تاني. خمسة وعشرين نيو سكان فيرست سكان. برضو الادريس كتير قوي، برضو مش هينفع، نجرب. نكتب 33 نيو سكان فيرست سكان، برضو الادرس كتير، هنجرب تاني. واحد وخمسين اهو. هندوس هنا، بعد كده رايت كليك change الكود value، مثلا اي رقم انت عايزه، بس ما تزودش عن حد معين علشان ما يعملكش النيجاتيف. كويس كده ساعتها مش هتعرف تتخلص من النيجاتيف. اهو جرب. اهو اهي الفلوس اهي اهي. انما بقى لو عايز تشتري باتيناج او عايز تشتري بورد او اي حاجة من دول، هتروح شايف، هتاخد الرقم ده هتروح كاتبه هنا اهو. اكتب كام اهو، 5658 اهو. اهو change value، وممكن من هنا وممكن من فوق، الطريقة اللي تريحك. ماشي، يعني مثلا نكتب اهو اهو اوكي. سوري معلش، الادريس طلع كتير، نجرب تاني. نجرب 5671 اهو. الادريس طلع الحمد لله اهو. change record اهو. نكتب اوكي اهو. طبعا ونعمل في دي برضو، دي 6000 برضو قليل يعني. اهو نجرب رايت، زي ما قلنا رايت كليك change الكود value مثلا اوكي اهو اهو. نجرب تاني، دي اهي 5 new scan first scan
ما جابليش حاجة، ده دليل على ان هي مش موجودة اصلا. نجرب تاني اهو. 5 4 8 7 0 برضو جاب لي كتير. 80 اهو جاب لي ادريس واحد الحمد لله. change value الرقم اللي احنا عايزينه اهو. اوكي اهو. انما عايز تشتري ليفلات اهو. escape motion animation اهو. احنا دلوقتي بقينا في ليفل 5. الكاركترز انا هنشتريهم اهما. الكاركترز اللي بفلوس هتشتريهم. انما بقى لو عايز اللي هي الاشكال دي اللي هو زي ده الطبق الفضائي ده ده والجيتار والكلام ده كله اهو من الميستري بوكس اهو. تفضل تشتري لحد ما تكون رقم معين زي ما احنا شفنا في اللي فات، وهنروح حاطينه في شيت انجن لحد ما يطلع لنا الادريس 1 أو 2 او رقم قليل. بعد كده هندوس رايت كليك تشينج ريكورد فاليو، هندخل الرقم اللي هو عايزه بس، وكده هيفتح لك الشخص اللي انت عايزه. اشكركم على متابعتنا، شكرا.